فاستقبلوه محفوفا ببركات الصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. لطاعتي واحترامي لا إله إلا الله، الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. لطاعتي واحترامي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. لطاعتي واحترامي الحوزة العلمية الناطقة بالحق، الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. لرفض الباطل وأهل الباطل، كما عودنا الولي المقدس الصدر رضوان الله تعالى عليه. لرفض الباطل وأهل الباطل رددوا بعدي ثلاث: كلا كلا أمريكا، كلا كلا أمريكا، كلا كلا أمريكا، كلا كلا أمريكا، كلا كلا استكبار، كلا كلا استكبار، كلا كلا استكبار، كلا كلا استكبار، كلا كلا إسرائيل، كلا كلا إسرائيل، كلا كلا إسرائيل، كلا كلا إسرائيل، كلا كلا يا شيطان، كلا كلا يا شيطان، كلا كلا يا شيطان، كلا كلا يا شيطان. باسمه تعالى بيان لسماحة السيد القائد مقتدى الصدر عزه الله. باسمه تعالى ينوي مجلس النواب الأمريكي استصدار قرار بشأن العراق يقضي جعل كل طائفة مستقلة عن الأخرى، وهذا ما سيكون بداية للتقسيم العلني. وبما أن أمريكا ظهرت سوء نيتها ضد عراقنا الحبيب وكشرت عن أنيابها، فلنا عدة تعليقات على ذلك، والكلام للسيد القائد مقتدى الصدر عزه الله. منها: أولا، يجب أن يكون ردا حكوميا عراقيا صارما وبرلمانيا حاسما ضد استصدار هذا القرار. ثانيا، على الشعب حماية أرضه وطوائفه من خلال بيان رفضه وشجبه، فإن الشعب ملزم بذلك، وإلا وقعت الطامة الكبرى. ثالثا، في حال استصدار قرار من مجلس النواب الأمريكي، فإننا ملزمون لرفع التجميد عن الجناح العسكري المتخصص بالجانب الأمريكي ليبدأ عمله بضرب المصالح الأمريكية في العراق، بل وخارجه مع الإمكان، وذلك ببيان لاحق. ولتعلم أمريكا أنها وإن عملت على تأجيج النفس الطائفي أو النفس الطائفي، إلا أننا سنبقى على ما عاهدنا عليه الشعب من دعاة الوحدة والتخسأ الطائفية التي جاءت من خلف الحدود، وإنها إن أججت ذلك أو أججت ذلك فسيكون مصيرها إلى زوال، كما هو وعد الله جل وعلا بزوال كل ظالم ومعتد أثيم. مقتدى الصدر 10 من رجب الأسد. كذلك هذا الكتاب من الإشراف العام على صلاتي الجمعة والجماعة
إلى جناب الأخ السيد عباس الموسوي الموضوع شكر وتقدير. يتقدم الإشراف العام على صلاتي الجمعة والجماعة بالشكر الجزيل للجهود التي بذلتموها في خدمة صلاة الجمعة. ندعو الله تعالى لكم بالتوفيق إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير يا الله، وآمن سخطه عند كل شر يا الله، يا من يعطي الكثير بالقليل يا الله، يا من يعطي من سأله يا الله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك الكريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول. حرم شيبتي على النار. وصل يا رب على محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. تمر علينا غدا ذكرى ولادة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، ويحسن بنا أن نتحدث في هذه الجمعة المباركة بشيء من الاختصار حول شخصية هذا الرجل العظيم وبعض فضائله والدروس التي أفرزتها كلماته وسيرته لكل أجيال البشرية زادا للتكامل والإصلاح والصلاح والإصلاح، وذلك في عدة نقاط، فأرجو الالتفات إلى ذلك والكلام للإشراف العام على صلاتي الجمعة والجماعة. إن الحديث عن شخصية علي عليه السلام لا يمكن أن تستوعبه المعاني المدركة، فضلا عن قوالب الألفاظ. ولعل كل ما يمكن أن يقال في علي عليه السلام قد قيل، ولكننا نشعر وجدانا بالحاجة إلى القول أكثر وأكثر، فإن خصائص عظمة الإمام علي عليه السلام لا تكاد تنتهي ولا تنحصر، وكما يقول الشاعر: أي قول أي شعر يرتجى كي نحيط الوصف في تلك الرتب، لا ولن يرقى إلى أمجاده شاعر مهما نظم مهما كتب. تاهت الألفاظ في عليائه والمعاني زورق فيها انقلب. إن عليا عليه السلام يمثل أرقى نموذج عرفته البشرية، ويحظى بالإكبار والتمجيد من جميع عقلاء البشر على اختلاف المذاهب وشتيت المشارب، حتى لغير المؤمنين بالدين والخالق، فإنهم يقفون إجلالا واحتراما أمام عتبة صرح هذا الهيكل العملاق. والعجيب أن عظمة هذا الرجل وسموه تتوزع على جميع الأنشطة الإنسانية بدرجة واحدة، فلم يكن عليا عليه السلام في عطائه متفاوتا. فإننا نجد المتصوفين والعرفاء يتذوقون عظمة علي عليه السلام في عرفانه وكماله بالشكل الذي يغاير ما يتذوقه منه الأدباء لعظمة علي عليه السلام في حكمته وبلاغته، وهما يغايران طريقة فهم عظمة علي عليه السلام مع فهم الفلاسفة، وكلهم يتخذ عليا عليه السلام إماما في مجاله. وحتى
حتى المفكرين من خارج الإسلام تأثروا بعظمة علي عليه السلام. يقول الكاتب اللبناني الدكتور شبلي شميل ماذا يقول؟ يقول هذا الكاتب: الإمام علي عظيم العظماء. التفتوا جزاكم الله خيرا، نحن ندعي من أتباع وشيعة علي هل نعرفه كما يعرفه الآخرون من غير الأتباع والشيعة؟ يقول هذا الرجل وهو شبلي شميل: الإمام علي عظيم العظماء، نسخة مفردة لم يرى لها الشرق ولا الغرب. لم يرى لها الشرق ولا الغرب. شلون؟ صورة طبق الأصل، لا قديما ولا حديثا. هذا قوله مو قوله. ويقول الكاتب المسيحي جورج جرداق ماذا يقول هذا المسيحي بحق أميركم أمير المؤمنين وإمامكم علي ابن أبي طالب عليه السلام؟ يقول: وماذا عليك يا دنيا لو حشدت كل قواك أو كل قواك ليش وأعطيتنا في كل عصر مثل من؟ علي عليه السلام. هذا المسيحي طالب الدنيا يطالبها، يقول له لو حشدت كل قواك وكل عصر تعطينا واحد مثل علي بن أبي طالب بعقله وقلبه ولسانه وذي فقاره. هكذا هذا رأيه وقوله بعلي عليه السلام. كذلك ويقول الكاتب الإنجليزي كارليل توماس في كتابه الأبطال: وأما علي، هذا أيضا مسيحي وربما يهودي ما نعرف، وأما علي فلا يسعنا نحن الأوروبيين إلا أن نحبه ونعشقه، فإنه فتى شريف القدر كبير النفس. ويقول جبران خليل جبران في عقيدته، يعني هو القول لجبران في عقيدة أن عليا عليه السلام أول عربي. شنو هذا أول عربي؟ لازم الروح الكلية وسامرها، وهو أول عربي تناولت كلماته صدى أغانيها فرددها على مسمع قوم لم يسمعوا مثلها من ذي قبل، فتاهوا في مناهج بلاغته وظلمات ماضيهم، فمن أعجب بها كان إعجابه موثوقا بالفطرة، ومن خاصمه كان من أبناء الجاهلية. كل هذه الأقاويل بحق إمامكم. النقطة الثانية: لقد شاءت أقدار السماء أن تكون ولادة أمير المؤمنين، والكل يعلم وين؟ عليه السلام في بيت الله الحرام في الكعبة، الذي يمثل الرمز المادي للتوحيد على الأرض. الكعبة تمثل الرمز المادي للتوحيد على الأرض. وأن تشارك الكعبة المشرفة فاطمة بنت أسد مخاضها وطلقها بهذا الوليد، فأي عظمة وشأن سيبلغه من طلقت منو اللي يبلغت؟ بيت الله يتشرف بعلي بن أبي طالب، مو علي بن أبي طالب يتشرف ببيت الله، بل بيت الله يتشرف بعلي بن أبي طالب. به حضرة التوحيد وولدته منارة الهدى، ولقد كانت سيرته وحياته قد جسدت أعلى مراقي التوحيد، وتجلت فيها أنوار الحكمة الإلهية، تلك الأنوار التي انبعثت من غار حراء إلى قلب النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، لتتأسس بها مدينة العلم التي كان علي بن أبي طالب عليه السلام بابها، كما نص المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في قوله. ماذا قال الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم؟ أنا مدينة العلم وعلي بابها. في إشارة منه صلى الله عليه وآله وسلم
إلى أن حقيقة إدراك الإسلام، التفتوا إلى أن حقيقة إدراك الإسلام عقيدة وشريعة على النحو الأتم والأكمل إنما يكون من خلال المرور عبر علي بن أبي طالب عليه السلام. فلا دين بدون علي بن أبي طالب، أبدا لا دين بدون علي بن أبي طالب عليه السلام. إلى تلك المدينة فهو عليه السلام بوابة الدخول إليها، وأي محاولة للدخول إلى المدينة المحمدية المنيعة عن طريق غيره ستكون تسلقا مجانبا للبر والتقوى، كما قال الله تعالى. مو احنا اللي نقول، لا، الله يقول أي طريق غير طريق علي بن أبي طالب هو باطل، بقول القرآن، بقول الله جل وعلا. ماذا يقول؟ وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، أنا مدينة العلم وعلي بابها. وليس، الله شو يقول؟ وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها. يعني دخلوا من علي بن أبي طالب، ايش فيكم عميان القلوب؟ هكذا يقول لهم. واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال تعالى فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. النقطة الثالثة، لقد كان علي عليه السلام القدوة الحسنة التي مر بها أمر الله تعالى ورسوله بالاقتداء بها والسير على هديها. فالمحبة وحدها لا تكفي أيها الأحبة. ما تجي تقول أنا أحب علي بن أبي طالب وادخل الجنة، أي واحد يقول لك هذا الكلام فهو باطل، هذا يخدعك أيها المؤمن، يخدعك أيها الموالي. ما تحب علي وما تعمل بمبادئ علي بن أبي طالب تحلم تشوف الجنة. فالمحبة وحدها لا تكفي. وقد ضرب أمير المؤمنين عليه السلام، طبعا بقول المعصوم، ليس بيننا وبين الله قرابة، ليس بيننا وبين الله قرابة. وقد ضرب أمير المؤمنين عليه السلام المثل الأعلى بالأمانة والعدل، وهما أحوج ما يحتاجها المسلمون اليوم، ولا سيما في بلدنا بعد أن استشرى الظلم والفساد المالي حتى قعدوا الميزانية على الصفر. هذول اللي يدعون الطائفية اللي خلصوها علينا، خلصوا عمرنا بالطائفية، طلعوا من الحكم تركوا بيت المال خال. سبحان الله، مو وزعوا لأهله، لا، وإنما وضعوا في جيوبهم. ليس كعلي بن أبي طالب كان يوميا يكنس بيت المال. ليش؟ كان يوزع للناس، للفقراء، للمحتاجين، لأهله، لعيال الله. أما هؤلاء لم يفعلوا ذلك. بعد أن استشرى الظلم والفساد المالي وسرقة المال العام، فلنسمع جميعا ماذا يقول في ذلك أمير المؤمنين عليه السلام في إحدى روائعه في نهج البلاغة، في تصوير حاله وموقفه في العدالة والأمانة. يقول عليه السلام: والله لأن أبيت على حسك السعداني مسهدا أو أجر في الأغلال مصفدا أحب إلي من أن ألقى الله ورسوله يوم القيامة ظالما لبعض العباد وغاصبا لشيء من الحطام. ثم يقول سلام الله عليه: والله لقد رأيت عقيلا وقد أملق حتى استماحني في بركم صاعا، ورأيت صبيانه شعث الشعور غبر الألوان من فقرهم، وعاودني مؤكدا وكرر علي القول. هذا عقيل من اجى يطلب من علي بن أبي طالب، قال له: شوف أولادي، شوفهم أنه تعبانين جوعانين فقرة ما عندهم، عسى ولعل أن تعطيني شيئا من بيت المال. وكرر علي
القول مرددا فأصغيت إليه سعي فظن فظن أني أبيعه ديني وأتبع قياده مفارقا طريقتي فأحميت له. التفت جزاك الله خير، التفت أيها الحبيب أيها المؤمن أيها الموالي. فأحميت له حديدة ثم أدنيتها من جسمه ليعتبر بها فضج ضجيج ذي دنف من ألمها وكاد أن يحترق من ميسمها فقلت له ثكلتك الثواكل يا عقيل أتئن من حديدة أحماها إنسانها للعبه وتجرني إلى نار سجرها جبارها لغضبه أتئن من الأذى. ثم يقول والله لو أعطيت الأقاليم السبع بما تحت أفلاكها على أن أعصي الله في نملة أسلبها جلب شعيرة ما فعلته وإن دنياكم عندي لأهون من ورقة في فم جرادة تقضمها ما لعلي ولنعيم يفنى مو بوق بيت المال تبوق بيت المال وتشتري عمارات وسعف وما شابه ذلك في الدول الأخرى وغير ذلك وشركات ولذة لا تبقى. نعوذ بالله من سبات العقل وقبح الزلل وبه نستعين. فأين نحن من مثال العدل والأمانة؟ هذا وما الذي أخذناه منه ونحن نلهج بمحبته ليلا ونهارا، نصيح يا علي يا علي يا علي نحب علي نحب ونلطم على علي، ولكن شنو؟ أين العظة والعبرة مما نفعله وندعيه من حبنا لعلي بن أبي طالب؟ هل تخلقنا بأخلاق علي بن أبي طالب؟ هل اتصفنا بصفات علي بن أبي طالب؟ هل سلكنا مسلك علي بن أبي طالب؟ هل عبدنا عبادة علي بن أبي طالب؟ هل زهدنا بالدنيا كزهد علي بن أبي طالب؟ اسأل نفسك، وأولهم أنا أسأل نفسي. فكلنا مسؤولون أمام الله تعالى عن اتباعنا واقتدائنا لهذا الرجل العظيم. لقد سمع أمير المؤمنين عليه السلام أن واليه على البصرة عثمان بن حنيف على مدينتكم آنذاك، والوالي بمنزلة رئيس الدولة آنذاك، قد ذهب إلى مأدبة طعام عند قوم أغنياء، غضب عليه وعنفه باعتبار أن الرئيس أو المحافظ أو صاحب السلطة عليه أن يكون ترابيا ومتواضعا ويعيش هموم شعبه، لا أن يتحول بواسطة السلطة إلى حوت يبلع الأول والأخير، إلى حوت من المال والجاه والتكبر. فبعث إليه أمير المؤمنين عليه السلام كتابه قائلا، التفت ماذا قال له؟ أما بعد يا ابن حنيف، فقد بلغني أن رجلا من فتية أهل البصرة دعاك إلى مأدبة فأسرعت إليها تستطاب لك الألوان وتنقل إليك الجفان، وما ظننت أنك تجيب إلى طعام قوم عائلهم مجفون وغنيهم مدعو، فانظر إلى ما تقضمه من هذا المقضم فما اشتبه عليك علمه فألفظه ذبه، وما أيقنت بطيب وجوهه فنل منه، ألا وإن لكل مأموم إماما يقتدي به ويستضيء بنور علمه، ألا وإن إمامكم قد اكتفى من دنياه بطمرين. أنا علي بن أبي طالب يقول لنا اكتفيت بطمرين ومن طعمه بقرصيه،
ألا وإنكم لا تقدرون على ذلك. يعني أنا ما جاي أطلب منكم أكلوا خبز شعير يابس، لا، أنتم ما تقدرون على هذا اللي أنا أمر به، أنتم ما تقدرون عليه، ولكن أعينوني بورع واجتهاد. على الأقل في هذا النعيم اللي عايشينه أنتم طبقوا الشريعة الإسلامية، خلي يكون شرعي، أكلكم شربكم لبسكم. مو الله يجيب ويذب عليك من النعم، أنت خمس ما منطي أصلا، خمس ما مخمس. فكيف فقير جارك جوعان، أنت ما تدري، تاكل بهالذبايح وترجع لي ورا وأنت ما تدري. جارك جوعان ما عنده لقمة ياكل، ما عنده ملابس يلبس. ولكن أعينوني بورع واجتهاد وعفة وسداد، فوالله ما كنست من دنياكم تبرا ولا ادخرت من غنائمها وفرا، ولا أعددت لبالي ثوبي طمرا، ولا حزت من أرضها شبرا، وإنما هي نفسي أروضها بالتقوى. ما عنده راح، لا عنده قطعة أرض ولا بيت ولا ثياب ولا أي شيء. ما يقول لك لا أنت تصير عندك بيت وقصر وقطعة أرض، ولكن بما يرضي الله، مو تبوك. يجي بالتقوى لتأتي آمنة يوم الخوف الأكبر، وتثبت على جوانب المزلق. ولو شئت لاهتديت الطريق إلى مصفى هذا العسل، ولبابي هذا القمح، ونسائجي هذا القز، ولكن هيهات أن يغلبني هواي ويقودني جشعي إلى تخير الأطعمة، ولعل بالحجاز أو اليمام من لا يطمع له في القرص، أو لا طمع عفوا له في القرص، ولا عهد له بالشبع، أو أبيت مبطانا وحولي بطون غرثا وأكباد حرا. انتهى قول أمير المؤمنين عليه السلام. فمن أصحاب السلطان والجاه والقوة على مختلف الأصعدة جعل من علي، فمن منا أو من أصحاب السلطان والجاه والقوة على مختلف الأصعدة شنو؟ جعل من علي عليه السلام إماما له في هذا المجال. اسأل نفسك، فهل نحن من السامعين؟ فهل نحن من الواعين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم ارزقنا رأفته ورحمته وخيره ودعاءه برحمتك يا أرحم الراحمين وخير الغافرين. وصل يا رب على محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أقرأ عليكم بيان سماحة السيد القائد مقتدى الصدر الذي ألقاه في يوم 9 من رجب قبل يومين. باسمك اللهم اليوم يقف العراق عند مفترق طرق ليختار لنفسه منها ما يكون له فيه النصر من جهة والسلام من جهة أخرى. اليوم أيضا يمر العراق بفترة زمنية حاسمة لا بد فيها من التدقيق وتغليب الروح الأبوية والوطنية لتكون بوابة الأمان للعراق من التقسيم، وبوابة الأمان لشعبه من الضياع والوقوع بين أفكاك الإرهاب والتعصب والعنف. فبعد أن حررت سواعد الحشد الشعبي بعض المناطق المغتصبة كالمقدادية
والعظيم وجرف الصخر وآمرلي وسامراء وبيجي وغيرها من أيادي الجاهلية المتعطشة للدماء، صار لزاما على الحشد الشعبي، صار لزاما عليه إتمام نصره وتقدمه في باقي المناطق، ولا سيما بعد أن تأجل تجهيز الجيش العراقي والشرطة وإعادة هيبتهما. وعلى الرغم من وجود بعض الميليشيات ذات الأبواق الطائفية في ذلك الحشد، لكن توجهاته بصورة عامة توجهات وطنية، أي توجهات الحشد الشعبي بصورة عامة هي توجهات وطنية لا أحد يشكك بها، وإن كان بعض الأبواق الطائفية موجودة إلا أنها شواذ إن شاء الله بعيدة عن الميولات الطائفية. لذا فإن المجاهدين أجمع على أتم الاستعداد لتحرير الأنبار أولاً، ليتوجهوا بعد نصرهم فيها إلى الموصل الأسيرة لتحريرها ثانياً. فأنا على يقين، والكلام لسماحة السيد القائد مقتدى الصدر أعزه الله، التفتوا جزاكم الله خيرا، فأنا على يقين أنهم لا يفرقون بينهما وبين غيرهما، أي الحشد الشعبي ما يفرق بين المحافظات، سنية كردية عربية شيعية، كلها واحدة، كلها هي كل شبر في العراق هو يشبه الآخر وله أهمية الآخر. فأنا على يقين أنهم لا يفرقون بينهما وبين غيرهما من مناطق الجنوب والشمال، فهي الأنبار والموصل كأي شبر من أرض العراق يجب الدفاع عنه ولا يجب خذلانه بأي صورة من الصور. إلا أن الحشد الشعبي يمر هذه الأيام بصعوبات أو تحديات قد تعيق عمله، ومنها أولا الخلافات السياسية، ثانيا المطامع السياسية لبعض منتمين ليس كلهم، البعض، ثالثا عدم تراصفه ووحدته بعض الشيء وكثرة أطرافه وفصائله، رابعا التدخل الأمريكي الغاشم، خامسا احتمال تدخل أطراف خارجية كما حصل في اليمن، أكو هيجي فكرة طبعا، سادسا الصراعات الدولية وغيرها من الأسباب التي تجعل من عمل الحشد وجهاده مشتتا بعض الشيء. ومن هنا أجد نفسي، والكلام لسماحة السيد القائد مقتدى الصدر عزه الله، وهنا أجد نفسي ملزما للسعي نحو شدة همته وتقويته وإعادة هيبته وتراصف جنوده وقياداته من خلال ما يلي: أولا عزل الحشد وفصائله وجهاده عن السياسة والسياسيين، فلكل جهاده المستقل. ثانيا عزل بعض عناصره الراغبة بتسييس الجهاد والانتصارات وتجييرها للصالح الفئوي والحزبي، كما حدث في ادعاء مقتل المجرم عزة الدوري. ثالثا لم شمل الفصائل والعمل على رص صفوفهم تحت راية العراق وراية الشهيدين الصدرين والمرجعية الموقرة، لا سيما من لم يتشبه بأفعال الإرهابيين الذين يقطعون الرؤوس وغير ذلك، واللي يحتاج خلي يطق راسه بالحائط. وأنا على أتم الاستعداد للاجتماع بهم للقيام بذلك بأقرب وقت ممكن، فبقاؤهم مشتتين فيه عدة مساوئ، أهمها ضياع الانتصار وتشويه سمعة الحشد، مضافا إلى تجيير النصر لجهة دون أخرى. وهذه فرصة للحشد الشعبي أن يكون تحت راية السيد القائد مقتدى الصدر، لأنها أفضل القيادات بإذن الله.
رابعا، العمل داخل مجلس النواب لاستصدار قانون يمنع التدخل الأمريكي الغاشم بأسرع وقت ممكن. خامسا، هناك خطط للتدخل. طبعا سمعت أن أمريكا تراجعت عن دعمها لفقرة أنه دعم الأكراد والسنة على حدة، وهذا إن دل فيدل على خوفها من بيان سماحة السيد القائد برفع التجميد عن الجيش. وإن صدق أن أمريكا تراجعت، فعلى الأخوة السياسيين أن يأخذوا دورهم في توضيح هذا الأمر إلى الناس، إلى العالم أجمع، بأن أمريكا تراجعت خوفا مما سمعته من بيان السيد القائد مقتدى الصدر، لا هم أن يحسب لغير التيار الصدري. سبحان الله، يتقاتلون على السمعة. رابعا، العمل داخل مجلس النواب. خامسا، هناك خطط لتدخل عربي في المنطقة يجب الحيلولة دون وقوعه، ومن خلال الإسراع بتحرير الأنبار الجريحة ومن بعدها الموصل الأسيرة. ومن هنا نعلن رفضنا لأي تدخل خارجي أيا كان، وفي نفس الوقت أهيب بالحكومة عدم التعويل على الجانب الأمريكي في إنهاء الإرهاب في العراق، لأنها هي من أتت، هذا أنا أقوله ليس في البيان، لأنها هي من أتت بالإرهاب وتريد شنو؟ أنها ضغطت على العراق بهذه الفقرة دعم الأكراد والسنة بأقاليم على أن يبقى داعش في العراق للمدة التي أرادتها 3 سنوات. هم مخططهم تبقى داعش في العراق لمدة 3 سنوات. الضغط طبعا على العراق وعلى الجمهورية الإسلامية وغير ذلك، هذول أعداءهم. سادسا، إن ما يحدث في العالم أجمع والشرق الأوسط بالأخص يفيء بظلاله السوداء على العراق ومعاركه ضد الإرهاب ليكون ساحة لتصفية بعض الخلافات السياسية العامة والخاصة، وهذا ما نرفضه. تترك الشعوب تقرر مصيرها. وفي نهاية المطاف أعلن مرة أخرى وإلقاء للحجة ليس إلا إنني ومن تبعنا آل الصدر على أتم الاستعداد لحماية المقدسات من أيادي الإثم والعدوان، ولا سيما بعد اقترابهم من مقدساتنا في سامراء وبغداد وكربلاء. وكذلك فإنني أوعزت لبعض الجهات أنني على استعداد للتعاون مع أهالي محافظتي الأنبار والموصل من أجل تشكيل أفواج وسرايا لتحرير مناطقهم بأيديهم، ولكي لا يقول شذاذ الآفاق إن الزحف الصفوي قادم. هذا عذرهم، الزحف الصفوي قادم. كلا، فالعراقيون قادمون من أجل التحرير، ولا يجب تواني أحد على الإطلاق أو تقاعسهم عن ذلك أبدا، مع الاستمرار على قاعدة الحوزة والاستعمار ضرتان لا تجتمعان. ومن هنا، والكلام للسيد القائد مقتدى الصدر عزه الله، ومن هنا نوجه الأمر لكل محب بالاستعداد لأمر الجهاد والدفاع عن المقدسات. استعدوا حبيبي، عن المقدسات، على الرغم من وجود بعض العقبات السياسية من البعض والتي تحول عن زجكم في سوح القتال. ما يردوكم تدخلون في سوح القتال، ولكن انجبروا سيردوكم. وسيتم ببيان آخر تحديد موعد لاستعراض مليوني مهيب يرعب العدو والإرهاب في حال رفض البعض أو تواني عن الدفاع عن المقدسات التي صارت في خطر محدق لا يقف دونه إلا تواجد الأبطال أمثالكم. حفظ الله العراق أرضا وشعبا وجيشا،
وحكومة آمنين سالمين منتصرين، والسلام على أهل السلام ورحمة الله وبركاته. 9 رجب مقتدى الصدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.